بسم الله الرحمن الرحيم. يا حل المشكلات، يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض، يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض، يا مصور يا مفيد يا شافي الأمراض، يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا تواب يا أواب يا شافي الأمراض، يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض، يا نفاح يا مرتاح يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا طالب يا غالب يا شافي الأمراض، يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ، سراً أو علانية، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم، وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك، عجز فكم تتحبب إلي يا رب، وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك، فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى،
اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا شافي الأمراض، يا سابغ النعم، يا حافظي في غربتي، يا دافع النقم، يا حافظي في غربتي، يا رازق البشر، يا حافظي في غربتي، يا شافي الأمراض، يا بارئ النسم، يا حافظي في غربتي، يا جامع الأمم، يا حافظي في غربتي، يا شافي السقم، يا حافظي في غربتي، يا شافي الأمراض، يا عظيم الشأن، يا حافظي في غربتي، يا شفيق، يا رفيق، يا حافظي في غربتي، يا جامع الشتات، يا حافظي في غربتي، يا شافي الأمراض، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، إنك أنت الوهاب. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت. أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لي ذنوبي، إنك أنت الغفور الرحيم.